السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد على قناة إلكتروموزاسيس وعلى جروب لو عندك غسالة صحون ادخل يساعديني. اليوم إن شاء الله سنشرح كيفية استعمال المنظف الخاص بغسالة الصحون أو غسالة الملابس. هناك الكثير من أنواع المنظفات، أنا قمت باختيار هذا النوع التابع لشركة ويربول، فهو يقدم نتيجة جيدة جدا ومتوفر في الأسواق مثل المارجان أو إلكترو بلانيت. ثمنه تقريبا 80 درهم، ما يقارب 8 دولارات. أنا قمت باستعماله عدة مرات، فهو بمقارنة ببعض المنظفات الأخرى جيد جدا. وهذا الفيديو ليس بإشارة للشركة، بل أنا أشارككم تجربتي مع هذا المسحوق. وإن لم يتوفر لديك هذا المسحوق فهناك عدة منتجات خاصة بالتنظيف غسالة الصحون أو غسالة الملابس. لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمنا بالضغط على زر لايك. لنتابع الشرح. أولا نقوم بفتح مكان المنظف، ثم نضيف مسحوق تنظيف الغسالة بهذه الطريقة. وهنا أيضا تقريبا نضيف نصف العبوة، والنصف الآخر نضعه وسط الغسالة. نصف العبوة تقريبا، والنصف الآخر نفتح باب الغسالة ونضع النصف الآخر في داخلها. ثم نقوم بإقفال الغسالة ونقوم بتشغيلها، ونختار أطول برنامج. أطول برنامج بالنسبة لهذه الغسالة هو كوتون. ثم نرفع درجة الحرارة إلى الأعلى. بعد ذلك نقوم بالضغط على زر البدء لتشتغل الغسالة. هذه الدورة تكون تقريبا كل 6 أشهر، ودورة الخل تكون كل شهر تقريبا على حسب استعمالك للغسالة. وسيكون إن شاء الله فيديو لكيفية تنظيف غسالة الملابس بالخل وبكربونات الصوديوم. ونترك الغسالة حتى تنتهي. نترككم مع هذا الفيديو، وإلى فيديو آخر إن شاء الله. لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمنا بالضغط على زر لايك، ولا تنسوا الانضمام إلى صفحتنا على الفيسبوك، ستجدون رابط الصفحة أسفل هذا الفيديو. إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.